أحد إنجازات السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي، من قلب العاصمة الإدارية وخلفنا مبنى مجلس الشعب الجديد إن شاء الله. اليوم نعيش هذه الرحلة المباركة من خلال حملة بسمة وطن وحياة كريمة، لنتجول لنكون شهود عيان على أحد إنجازات السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي بالفعل نلمس هذه الإنجازات على أرض الواقع، والتي بدأت تحصد ثمارها والأجيال القادمة إن شاء الله. فجزاه الله عنا خيرا وعن مصر بلد الأمن والأمان، مصر الحضارة منذ 7000 عام، وغدا إن شاء الله مصر أفضل وأفضل في وجود إن شاء الله السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي، وهذا الإنسان المخلص إن شاء الله، وكل المصريين الشرفاء الذين هم معه يدا بيد لبناء هذا الوطن والجمهورية الجديدة، مصر الجديدة. نعم، بإيد على إيد الخير يكبر ويزيد، مع حملة بسمة وطن وحياة كريمة والمستشار الإعلامي الدولي الدكتور